Bonjour tout le monde, مرحبا بكم في فيديو جديد إن شاء الله تعالى. هاد المرة غادي ندويو على comptabilité analytique. Exactement, on va voir l'examen de fin de formation 2016 variante 1. كيف ما كتعرفوا على أنه vous allez passer l'examen de fin de formation هاد العام 3 modules, à savoir la comptabilité analytique, la fiscalité et l'analyse financière ou bien le diagnostic financier. Très bien. Donc هادو 3 modules اللي في هاد لاشين ديالي ديجا دويت على لا فيسكاليتي، دويت على لاناليز فينونسيير. هاد المرة غادي ندوي على لا كونتابيليتي اناليتيك. اي بيان سور كاينين دوطخ فيديو ان شاء الله اللي غادي يجيو او فيغو اي ا ميزور. تري بيان. دونك فوالا على بركة الله نبداو la correction de l'examen de fin de formation 2016 variante 1. Je vous invite tout le monde أنكم تقراو لو كا بشوية عليكم، داكوغ، تيسيو أنكم تخرجوها، أبخي باش تشوفو لا كوريكسيون معايا. غنحاول إن شاء الله في هاد لا فيديو منطولش عليكم، نعطيكم داكشي ديريكتومون. دونك فوالا على بركة الله حاولو تتبعو معايا هاد لا فيديو حتى لافان ديالو إن شاء الله. دونك فوالا عندنا دوسيي 3 contrôle de gestion كيف ما لاحظتو عليها 25 بوان. Entreprise Mazafil fabrique deux types de coverlis, le module luxe à partir de coton et le module confort au lycra. Donc voilà, حاولوا تقراو هاد لو كا، داكوغ، حاولوا تقراوها من الاول حتى الاخر وتبعوا معايا هاد لا فيديو. دونك فوالا من بعد ما قريتو هاد لو كا هادي نمشي ديريكتومون لو طرافاي دوموندي اللي عندنا هنا. طرافاي دوموندي سي compléter le tableau de répartition des charges indirectes. Donc نمشيو مباشرة لو طابلو دي شارج انديريكت. فوالا لو طابلو دي شارج انديريكت هو هذا اللي عندنا هنايا. عندنا لي سونتر اوكسيليير وعندنا لي سونتر برينسيبو. اوكسيليير عندنا لونتروشي ادمينستراسيون، برينسيبو عندنا 1 2 3 4 5 6. دونك عندنا 6 سونتر برينسيبو. كيف ما تشوفوا هاد ليكزامان اللي هو زوين بزاف، يعني 2016. دونك في ديك الساعة كان ليكزامان كيكون شوية فيه ميتر. دونك ندوزو مباشرة لو طابلو هو هذا. شنو اللي ناقصنا هنا؟ عندنا ديجا واقف حد واحد لا ناتور دي زونيتي دوفر. دونك حنا خصنا نبحثو على لو نومبر دونيتي دوفر و ابخي نلقاو لو كو دونيتي دوفر. مي قبل منو خصنا نديرو واحد لا ريبارتيسيون اللي عندنا هنايا اللي هي لا ريبارتيسيون سكوندير. تري بيان. دونك قبل ما نديرو لا ريبارتيسيون سكوندير خصنا نديرو لا بريستاسيون ريسيبروك. كيف ما كتلاحظوا على ان لونتروشي هنايا اللي عندنا لا فالور ديالو 46840 كياخد واحد 15% من هاد لادمينستراسيون، وكذلك بالنسبة للادمينستراسيون عندها 68600 اللي شفناه افقي كياخد واحد 10% من عند لونتروشيان. بالتالي قبل ما نوزع اونتروشيان و ادمينستراسيون خصني ديجا نحسب شحال خص تكون عندي القيمة الحقيقية ديال اونتروشيان وديال لادمينستراسيون، وهنا خصني ضروري نحل ليكواسيون. فوالا دونك ندوزو مباشرة لا كوريكسيون باش تتبعو معايا. فوالا دونك غادي ندير 68 إلا دوينا على لادمينستراسيون هي هادي، غناخد 68600 زائد 5000 زائد في الأول غادي نخدم بديك لي شيفر اللي عندي هي 10% من لونتروشيان كيف ما قلت لكم. وهنايا لونتروشيان شنو كيساوي 46840 زائد 15% مناش من لادمينستراسيون. دونك إلا خرجنا هاد ليكواسيون غنلقاو على ان عندنا لادمينستراسيون هي 74400 و لونتروشيان عندنا هو 58000. دونك فوالا ملي كنحطهم هنا كنديرو لا ريبارتيسيون ديالي سامبل كيف ما كتعرفوها، كنضربو في لو بورسونتاج اللي عندي كل وحده فيهم هنايا، و ابخي كيخرج ليا لي مونطو اللي عندي. انا ما كنظنش يكون عندكم اشكاليه. ندوزو مباشره هادو هما لي طوطو دو ريبارتيسيون سكوندير اللي عندي هنا. انا خصني نبحث على لو نومبر دونيتي دوفر. دونك اول حاجه دونك باش نلقى هاد لو نومبر دونيتي دوفر اللي عندي هنا كيف ما كتلاحظوا هو 200000 1200 406 الى نهايه هاد السطر هذا. كنرجع لي دوني ديالي تبعوا معايا هنايا. دونك الى رجعنا عندنا هنا بوغ لو لابروفيزيونمون ميتر فيل اشتي. دونك انا كنرجع لابروفيزيونمون هما لي زاشا، كنقلب في لي انفورماسيون كومبليمونتير وكنشوف شنو هما لي زاشا اللي عندي 12 بوبين دو فيل كوطون اللي الثمن ديالهم هو هذا، وعندي 8 لي بوبين دو فيل
ليكرا اللي الثمن ديالهم واحد. البوبين قالوا لي فيها هي 10000 متر. دونك انا خصني نعرف شحال هادي من متر هنايا. دونك غناخد 12 غنضربها في 10000 ونزيد عليها 8 غادي نضربها 10000 يعطيني المجموع ديال لي متر فيل ديال الخيط اللي كنخدم به سواء كان القطن سواء الليكرا. دونك غيعطيني المجموع ديالو هو 200000 متر. كيف ما لاحظتوها هي هادي لا فالور اللي عندي هنا. دوز مباشرة لأور ماشين. أور ماشين أنا فاش اش من اتولي أنا في التيساج. دونك نمشي مباشرة للتيساج. هو هذا أور ماشين تيساج. غنلقى عندي 1200 ساعة اللي هي 1200 ساعة. مباشرة إلا دزنا لأور ماشين ديال لا تانتور. فوالا أور ماشين تانتور عندي 406 ساعة. دونك هي اللي غادي نحطها هنا 406 ونكمل الشيء الآخر. دونك نجي لهنايا عندي كوفغلي فابريكي بالنسبة للبيكاج. دونك هنا بوغ لا برودكسيون شحال عندي؟ لا برودكسيون هي هادي عندي 4000 كوفغلي لوكس و 2000 كونفور. دونك إلا خدينا 4000 زائد 2000 غتعطينا هي 6000 باسكو هنا دواو لينا على لا برودكسيون. دونك انا شحال برودويزيت 6000 في لا برودكسيون. ça marche. إلا دزنا مباشرة لكونترول كاليتي. كونترول كاليتي عندي كو دو برودكسيون دو كوفغلي فوندو. هنايا هادي هي المسألة اللي كان ليكزامان شوية خصنا نردو معاه البال فين كاينة شوية صعوبية هنا. علاش؟ حيت هنا خصك حتى تكون حاسب لو كو دو برودكسيون دي كوفغلي فوندو. إلا مكنتيش حاسب الكو دو برودكسيون ديالها ميمكنش أنك تخدم يعني تحط لا فالور هنا. فبالتالي منقدروش نحطوها مبدئيا انما غنخليوها نحسبو لو كو دو برودكسيون يعني نحسبو لو كو داشا لو كو دو برودكسيون لا فالور لا تخرج لينا ديالهم هو اللي غادي نحطوها. هنا ان ديغرام دو شيفر دافير ساهله. شيفر دافير هما لي فونت اللي عندي. دونك لونتربريز ا فوندو شحال 3600 في 320 زائد 1600 في 260. الا جمعنا الطوطال ديال هادو غيعطينا لو شيفر دافير اللي هو رقم المبيعات. دونك فوالا هنا غادي نحسبو غادي اللي القيمة ديالو هي 1,568,000. هنا ردو البال على أن بعض المرات كيعطيوني 100 درهم دو شيفر دافير. دونك هاد لا فالور خصني نقسمها على 100 درهم ولا يقدر يعطيني شي 1000 درهم من شيفر دافير خصني نقسمها على 1000. ça marche. دونك فوالا هذا هو لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. دونك مكاينش فيه شي حاجة اللي هي صعيبة بزاف. دونك ندوزو لا كيسيون الثانية هي كالكولي لو كو داشا دو ماتيير بروميير. Le coût d'achat du matière première c'est simple. نمشيو مباشرة للطابلو. كنحط طابلو عادي كندير هنايا لو بري داشا. هنا كيف ما لاحظتو عندي دو ماتيير بروميير كوطون و ليكرا. دونك كنحط لو بري هنايا الكونتيتي شحال عندي كيف ما وريتكم قبيلة على أن 120000 كيفاش غادي نحسبوها. دونك أنا عندي 12 بوبين وكل بوبين فيها 10000 متر. دونك هادي في هادي غتعطيني 120000 غادي نحطها. قالوا لي 192000 حطيتها. دونك جو في لا ميم شوز بور ليكرا 80000 لو بري ديالها عطيني تا هما شحال بور 80000 درهم. دونك ابخي غنزيد عليه ديما حنا عندنا لي شارج ديريكت لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت غنجي لابروفيزيونمون هي هادي غنجي لابروفيزيونمون هي هادي وغادي نحط هنا عندي لو كو دونيتي دوفر هو هذا 0.21. دونك باش انا كنخدم يعني بالمتر ديال الفيل. دونك بوغ هادي عندي 120000 بوغ هذا عندي 80000. دونك نضرب هادي في هادي غتعطيني هادي. ابخي نجمع هذا هو لو كو داشا ديال كوطون هذا هو لو كو داشا ديال ليكرا. دونك ملي كنحسب انا اوتوماتيكمون لو كو داشا كنتوقع على انهم غيقولوا لي قلب لينا على لو كو دانفونتير واخا ما يقولوهاش ليا لا كيسيون انا خصني اوتوماتيكمون نمشي. هنا عندي دو عندي الكوطون وعندي ليكرا. دونك الا كان عندي الكوطون وليكرا يعني خصني ندير لانفونتير بيرمانون ديال الكوطون بوحدو وديال ليكرا بوحدها. بوغ لانفونتير بيرمانون كنستخدم هاد لو طابلو ستوك انيسيال اونطري سورتي ستوك فينال تيوريك ستوك فينال ريال. بوغ لو ستوك انيسيال رجعو معايا لوكا وقراو ديما داكشي كنقولكم ركزو في لوكا. ها هي ليطا دي ستوك. هاد لابارتي لي هنا سي لو ستوك انيسيال وهاد لابارتي لي هنا سي لو ستوك فينال. انا دابا كنخدم على الفيل دو كوطون يعني على لا ماتيير فيل دو كوطون. ستوك انيسيال عندي 20000 32000 لو بري ديالو ça marche. او ميم طون عندي الفيل دو ليكرا عندي 4000
pour 4000 dirhams. Donc إلا مشينا لهنايا هادشي اللي غنلقى 20000 ستوك إنيسيال ونزيد عليه لي زاشا هما هادو 120000 سامارش غيعطيني لو توتال هو 140000 هذا هو لو بري ديالهم إلا جمعت هاد الجوج فكناخد هذاك نقسمو على هذاك يعطيني لو كو مويان يونيتير بونديري. بوغ لي سورشي شنو قالوا لينا هما هي لا كونسوماسيون ça veut dire la matière première اللي غنكونسوميها في لا برودكسيون. عندي بوغ لو كوطون 130000 mètres. Donc, je fais 130 000 mètres ونضربها في لو كو مويان يونيتير اللي عندي غيعطيني هاد لا فالور. ستوك فينال تيوريك كي غندير ليه غناخد 140 نقسم منها 130 تعطيني 10000 هاديك ستوك فينال تيوريك. علاش؟ باسكو انا اللي حسبتو بيدي مارش. الوغ كو ستوك فينال غيال فين غادي نلقاه؟ ستوك فينال غيال كيما قلت لكم هذا ستوك انيسيال هذا ستوك فينال. لاحظوا معايا شحال 9800. دونك انايا شحال لقيتو تيوريك 10000 وهو شحال 9800. دونك لا لاحظتو كاين الفرق بين هاد الجوج هو 356. سميناه مالي علاش؟ باسكو تو سامبلومون حنا عندنا هنايا ستوك فينال اللي حسبناه لقيناه هو 10000 ولكن في الحقيقه شحال عندنا في ستوك. الناس اللي مشاو يحسبوا لقاو عندهم غير 9800 في الكونشيتي ودير لا فالور لقاوها ان نازله على ان شحال خاصها تكون. فبالتالي عندي مالي هنايا واحد الخساره ديال شي شويه ديال ستوك. جو في لا ميم شوز بور ليكرا ça marche. دونك ديروا بوز الله يخليكم وحاولوا تحسبوا نفس الطريقه باش تبعوا معايا. دونك كناخذ لو ستوك انيسيال من لو طابلو هنايا وهذا 4000 40000 ça marche. كنزيد عليه لي زاشا اللي عندي لي زاشا باردون اللي عندي هما هادو 80000 جبتهم من هنايا هادي لا فالور ديالهم. دونك وهذا لي سورشي كما قلت لكم كنرجع توجور لو كا اون ميل كونسوماسيون. شحال عندي 60000 ديال هاد الفيل دو ليكرا هو اللي غادي نخدم بهم. دونك هاديك هما لا كونسوماسيون اللي عندي. دونك لا ميم شوز هنايا غادي نحسب ستوك فينا تيوري كنشد 84000 نحيد منها 60 تبقى لي 24000. الوغ كو ستوك فينال غيال كيف ما قلت لكم رجعوا لو طابلو هنايا غتلقاو هو شحال 24400. توجور جو في لا كومباريزون اونتر ستوك فينال غيال ستوك فينال تيوريك غنلقى انه تيوريكمون انا كان خصو يكون عندي 24000 ولكن في الغيال عندي 24400. صافي ستوك ديالي الحقيقي راه زايد على داكشي اللي خصو يكون فبالتالي راه عندي واحد البوني انا رابح. دونك ملي كنسالي لو كود انفونتير ديال لي ماتيير بروميير كندوز لو كود برودكسيون. كود برودكسيون ردوا لي البال على انه عندي هنايا لوكس وعندي هنايا الكونفور راه مكتبتهاش هنايا ولكن راه باينه. دونك بالنسبه للكونسوماسيون هما هادو اللي كنحيدهم من الكود انفونتير. كنمشي ديما لهاد لابارتي ديال لي سورشي هي هادي وهادي. هادي بالنسبه اللي غنخدم بهم شنو سميتو لوكس وهادو اللي غادي نخدم بهم الكونفور. دونك فوالا 130000 60000 لي فالور ديالهم بجوج اللي لقيناهم في لي كونسوماسيون. نزيد عليهم لا مان دوفر هنايا مان دوفر ديريكت نرجعو ونشوفو هنا شنو قالو مان دوفر ديريكت 120 درهم بور شاك اور. شحال عندي 1430 بور اللوكس و 600 بور الكونفور. لاحظتو على ان هاد لابارتي ديال لي زانفورماسيون كومبليمونتير كنخدمو بها بزاف. دونك غادي نحط 1430 في 120 و 600 في 120 ونحطهم هنا. لي شارج انديريكت هنا ردوا البال على ان غنخدمو الكود برودكسيون في كاع لي زاتولي كيف غنحط كاع لي شارج انديريكت اللي عندي توساج والتانتور والبيكاج وابري باش غادي نحط الكونترول كاليتي. دونك نرجع هذا هو التيساج تانتور بيكاج كونترول كاليتي. اور بالنسبه نبداو بالتيساج عندي 1200 ساعه. هاد الكونفور شحال كياخد فيها 500 ساعه لا مارش. دونك انايا غادي نمشي ونتاكد لان التيساج قلنا الكونفور كياخد 500 ساعه يعني لا خرج شحال بقات لي 1200 ناقص 500 هي 700 لا مارش. جو في لا ميم شوز هنايا. دونك جو في لا ميم شوز هنا عندي بور تانتور عندي 406 ساعه غياخد من هاد ليكس 286. دونك غنعطيه هو 286 اللي هي هادي واللي بقى غادي نحطو بور الكونفور. ça marche. لو بري راه كيعطيوني هما باردون لو بري هذا منين غنجيبوه يلا
نجيبو من le tableau de répartition de les charges indirectes. Très bien. Pour le piquage, je fais la même chose. Piquage. شنو قالوا لينا البيكاج؟ c'est couvre-lit fabriqué وانا la fabrication عندي 4000 وعندي 2000. donc 4000 غنحطها في اللوكس و 2000 غنحطها في كونفور و لو كود يونيتي دابا هو اللي ديجا انا حسبته في طابلو ريبارتيسيون غنضربو فيه غادي يعطيني. تري بيان. بقات ليا le contrôle qualité. contrôle qualité قال لك coût de production de couvre-lit vendu. انا لاحظوا معايا هنايا منين ساليت من هادو حسبت لو coût de production avant contrôle qualité عطاني واحد لو coût اللي هو هذا ديال ليكس وهذا ديال الكونفور. الا جمعتهم بجوج غادي يعطيني هو 891,000. ça marche. غناخد هادي على هادي غيعطيني هادي. قلت لكم هادي خليوها دونك راح نرجع لنا. سي بون. دونك ابري لي شارج انديريكت بيان سور غناخد هذا غنضربو في داك لو كود يونيتي دوف غيعطيني هادي وهذا غنضربو في الكود يونيتي دوف غيعطيني هادي ونجمع هذا مع هادي غيعطيني لو توتال وهادي مع هادي غيعطيني لو توتال. ندير لانفونتير بيرمانون بنفس الطريقه باش درت لانفونتير بيرمانون ديال لي ماتيير بروميير. نفس الطريقه غادي ستوك انيسيال غادي نجي ناخدو من هنا كوفرتور ليكس هو هذا غيعطيني ديريكتومون لا فالور. كوفرتور كونفور هو هذا ستوك انيسيال وهذا هو ستوك فينال ديالهم. دونك ستوك انيسيال غنزيد عليه لي زونطري هما هادو 4000 بشحال دخلو ça marche. نجمع التوتال يعطيني هاد لا فالور تحسب لكم مويان يونيتير اللي هادي مقسوم على هادي. سي بون. هنا لي سورتي من مورا البرودكسيون شنو غندير بهم؟ غنبيعهم. دونك كنمشي كناخد هاد لي سورتي هنا هما لي فونت كيف ما عقلتو هما هادو لونتربريز ا فوندو شحال 3600 1600 ديال الكونفور. دونك جو ترافاي افيك 3600 هنايا كنضربها في الكمية يونيتير هو هذا يعطيني لا فالور. ستوك فينال تيوريك غندير هادي مور هادي غتعطيني 600 اللي هي ستوك فينال غيال الا رجعتو تما. دونك ما عنديش لافونتير ما عندي لا مالي لا بوني. جو في لا ميم شوز بور لو كونفور. سي بون. تري بيان. دونك ملي كنسالي من هاد لانفونتير بيرمانون كندوز مباشرة le coût de revient. Coût de revient كناخد le coût de production de couvre-lit vendu. ça marche. داك الشيء اللي بعتو هو اللي غادي نحسب ليه le coût de revient ديالو. سي بون. دونك هاد لي فونت يلا دويت لكم منين غادي نجيبوهم. toujours من les informations complémentaires اللي هي 3600 couvre-lit à 320 و 1600 à 260. هذا باردون هذا سي لو بري دو فونت اللي هنا. انا غادي غير بالكونتيتي مبدئيا. دونك الكونتيتي 3600 غنضربها في 162 اللي هو لو كو دو برودكسيون غتعطيني هادي. اون فيت هادي نقدروا ناخذوها غير من هنا هما هاد لي سورتي اللي قلت لكم اللي كنخرجهم هنايا هادي وهادي. سي بون. دونك هادي الاولى وهادي الثانيه. كنزيد عليها لي شارج دو ديستريبيسيون. لي شارج دو ديستريبيسيون بيان سور ديما لي شارج انديريكت كنرجع للطابلو هذا هو لو كو دو ريفيان ديالهم. دونك 0.04 داكور. غنضربو في كل واحد والشيفر دافير ديالو يعني كل واحد غادي ناخد 3600 نضربها في البري دو فون ديالها تعطيني هادي نضربها في هذاك 0.04 تعطيني هادي وهادي 1600 غنضربها في البري دو فون ديالها تعطيني هادي وغنضربها في هاد الشارج دو ديستريبيسيون. علاش قالوا لي هما اون فونكسيون دو شيفر دافير. داكور. نرجعو للطابلو غتلقاوها هي هادي 1 درهم دو شيفر دافير. فوالا. دونك من بعد كيعطيني لو كو دو ريفيان اللي هو بور 3600 كونتيتي هو هذا بور 1600 هو هذا. ابري ريزولتا اناليتيك سي سامبل كناخد لو بري دو فونت بشحال باش اللي كيف ما قلت لكم وانا كنأكد بزاف المرات اللي هو 3600 فوا اللي هذا هو لو بري دو فونت وهذا 260 هو لو بري دو فونت. سي بون. دونك ملي كنشدهم كنحط لو بري دو فونت كنحط لو كو دو ريفيان اللي كتحسبتو هو هذا ندير هذا مو هذا كتعطيني لي ريزولتا اناليتيك. ابري نقدر نحسب لي ريزولتا اناليتيك اللي هي جلوبال 680140 اللي هي مجموع ما بين هذه و هذه. نتمنى ان لا فيديو تكون عجباتكم وانكم استفدتوا معايا هذه لا بارتي ديال كونطابيليتي اناليتيك. جو سي تري بيان كنت ان بو رابيد مبغيتش نطول عليكم بزاف
إلا كانوا دي كيسيون حطوهم في الكومونتير. سينون إن شاء الله على لي زوتر فيديو نشرح لكم بلوس دو détails. Je vous souhaite très bon courage et à toutes et à bientôt إن شاء الله. إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك ومارش وديروا سبسكرايب وبارطاجيو مع صحابكم. السلام عليكم ورحمة الله.